بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بتایا ہوا سورۃ الواقعہ کا یہ وظیفہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس گھر میں روزانہ سورۃ الواقعہ کی تلاوت کی جاتی ہے وہاں پر کبھی بھی رزق اور مال و دولت کی تنگی نہیں آتی۔ سورۃ الواقعہ کے اس وظیفے میں ہر چند آیات کے بعد رزق کے حوالے سے مختلف نبوی دعائیں اور وظائف شامل ہیں۔ روزانہ صبح اور شام اس طریقے سے سورۃ الواقعہ کی تلاوت کرتے رہو یا سنتے رہو، انشاءاللہ کبھی بھی زندگی میں رزق اور مال و دولت کی تنگی اور پریشانی نہیں آئے گی۔ اللہ کریم اتنا زیادہ رزق اور مال و دولت عطا فرمائے گا کہ انشاءاللہ چند دن میں کروڑوں اربوں پتی بن جائیں گے۔ بزرگان دین فرماتے ہیں، جو شخص اس طریقے سے سورۃ الواقعہ کو ہمیشہ پڑھتا رہے یا سنتا رہے، اللہ کریم سے جتنا بھی رزق اور مال و دولت مانگے گا، اللہ کریم اس کی سوچ سے بھی زیادہ اس کو عطا فرماتا جائے گا۔ اس طریقے سے سورۃ الواقعہ کا پڑھنا یا سننا گھر میں برکت رحمت لاتا ہے اور گھر میں رزق کی بارش ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ علماء کرام لکھتے ہیں، ہمیشہ سورۃ الواقعہ کو اس طریقے سے پڑھتے رہو، اللہ کریم اتنا زیادہ نوازے گا کہ غریبوں، یتیموں اور مسکینوں کی بھی مدد کرنے کے قابل ہو جاؤ گے۔ جس گھر میں سورۃ الواقعہ روزانہ اس طریقے سے پڑھی جاتی ہے یا سنی جاتی ہے، وہاں پر اللہ کریم کروڑوں فرشتوں کو مقرر فرما دیتا ہے جو اس گھر میں رزق اور مال و دولت کی بارش کرتے رہتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بتایا ہوا یہ وظیفہ اتنا طاقتور اور پاورفل وظیفہ ہے کہ رزق کی تنگی ختم کرنے کے لیے اس سے بڑھ کر کوئی اور وظیفہ نہیں بتایا جا سکتا۔ جس نے بھی یہ وظیفہ اس طریقے سے پڑھا، اللہ کریم نے اس کو چند دن میں کروڑ پتی بنا دیا۔ دوستو، آپ سے گزارش ہے کہ سورۃ الواقعہ کے اس وظیفے کو محبت کے ساتھ پڑھیں اور سنیں، انشاءاللہ اللہ کریم سے جتنا بھی رزق مانگیں گے وہ ضرور عطا فرمائے گا۔ دوستو، محبت کے ساتھ اس ویڈیو کو لائک فرما دیں، اللہ کریم آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثا فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم۔
هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق فتاح العليم القابض الباسط الخافض رافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد ماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن
أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون اللهم يا من هو هكذا ولا يزال هكذا ولا يكون هكذا أحد سواه أسألك أن تسخر لي دقائق الأرواح وحقائق الأشباح وتفيض علي من بحار الإيمان وأنهار الإيقان وجداول العرفان ما ينشرح له صدري ويرتفع به قدري ويستنير به فضاء سري وأنجح به في معارج أمري وينكشف به سداف همي وعسري وينحط به وزري الذي أنقض ظهري ويرتفع به في عوالم الملكوت ذكري فلا يبقى ملك روحاني إلا انقاد لدعوتي ولا شبح شيطاني إلا أذعن لسطوتي يا عزيز يا جبار يا متكبر يا قهار قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم
لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون اللهم أنزل علي في هذه الساعة من خيرك وبركاتك ما أنزلت على أوليائك وخصصت به أحبابك وأزدني برد عفوك وحلاوة مغفرتك وانشر علي رحمتك التي وسعت كل شيء وارزقني منك محبة وقبولا وتوبة نصوحا أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون وإجابة ومغفرة وعافية تعمني وأهلي وإخواني وجيراني من المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر ولا تخيبني مما سألتك ولا تحرمني مما رجوتك واحفظني في المحيا والممات ويسر لي رزقي كله بلا تعب ولا من أحد واكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك واشغلني بطاعتك عن معصيتك
أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم اللهم يا من هو هكذا ولا يزال أسألك بأزليتك في ديمومية وحدانيتك وبكل آلائك وبقدم ذاتك الكريمة بجلال الجلال بكمال الكمال بقهر ميمون وحدانيتك بحق صمدانيتك يا أول يا آخر بالحول والطول والهيبة والعظمة والعرش والكرسي وجاه سيدنا محمد القرشي صلى الله عليه وآله وسلم أن تيسر لي رزقي كله بلا تعب ولا من أحد واجعله سببا لعبوديتك ومشاهدة لأحكام ربوبيتك ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا أقل من ذلك ألا إلى الله تصير الأمور فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون إنك مجيب الدعاء اللهم إني أسألك بحق سورة الواقعة وبحرمة سورة الواقعة وبفضل سورة الواقعة وبعظمة سورة الواقعة وببركة سورة الواقعة وبأسرار سورة الواقعة وبكمال سورة الواقعة وبجمال سورة الواقعة وبجلال سورة الواقعة وبهيبة سورة الواقعة وبمنزلة سورة الواقعة
وبملكوت سورة الواقعة وبجبروت سورة الواقعة وبكبرياء سورة الواقعة وببهاء سورة الواقعة وبسناء سورة الواقعة وبكرامة سورة الواقعة وبسلطان سورة الواقعة وبعزة سورة الواقعة وبقوة سورة الواقعة وبقدرة سورة الواقعة يا كريم يا وهاب يا باسط يا فتاح يا رزاق يا غني يا مغني يا متفضل أن ترزقني رزقا حلالا طيبا مباركا واسعا من حيث أحتسب ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم ومن حيث لا أحتسب إنك أنت الرزاق ذو القوة المتين وأن تيسر لي رزقي كله بلا تعب ولا من أحد واكشف الهم عني ونفس الكرب عني وقض الدين عني وارزقني بعد الدين وبارك لي في رزقي ولا تجعل الفقر عائقا بيني وبينك ويا من أمرتني بدعائك ووعدتني بإجابتك وقد دعوتك كما أمرتني فأجبني كما وعدتني إنك لا تخلف الميعاد يا ذا الجلال والإكرام اللهم أنت الله بلى والله أنت الله لا إله إلا أنت الله اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت
عملت سوءا وظلمت نفسي وإن لم تغفر لي لأكونن من الخاسرين وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم كريم وهاب باسط فتاح رازق فتاح رزاق غني مغني اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان يسيرا فكسره وإن كان كثيرا فبارك لي فيه وإن كان معدوما فأوجده وإن لم يكن شيئا فكونه وإن كان حراما فعللا وإن كان موقوفا فأجره وإن كان ذنبا فاغفره وإن كان سيئة فامحها وإن كان خطيئة فتجاوز عنها وإن كان عسرة فأقلها وأت به إلي حيث كنت ولا تأخذني إليه حيث كان ولا تسلط علي بذنوبي من لا يخافك ولا يرحمني واجعل الدنيا وما فيها مسخرة بين يدي ولا تجعلها في قلبي وابسط لي ولأهلي ولإخوتي ولجيراني من المسلمين رزقنا بفضلك وكرمك وإحسانك ومنك يا محسن يا متفضل يا كريم يا ذا الجلال والإكرام اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك
إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم انقل لي من ذل المعصية إلى عز الطاعة، ونور قلبي وقبري، واهدني وأعذني من شر كله، واجمع لي الخير كله، إنك مليك مقتدر، وما تشاءه من أمر يكون. يا من إذا أراد شيئا إنما يقول له كن فيكون. اللهم صن وجوهنا باليسار، ولا توهنا بالإقتار، فنسترزق طالبي رزقك، ونستعطف شرار خلقك، ونشتغل بحمد من أعطانا، ونبتلى بذم من منعنا، وأنت من وراء ذلك كله أهل العطاء والمنع. اللهم وكما سنت وجوهنا عن السجود إلا لك، فصنا عن الحاجة إلا إليك، بجودك وكرمك وفضلك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وهب لنا به صلى الله عليه وآله وسلم من رزقك الحلال الطيب المبارك ما تصون به وجوهنا عن التعرض إلى أحد من خلقك، واجعل اللهم لنا إليه طريقا سهلا من غير فتنة ولا محنة ولا منة ولا تبعة لأحد، وجنبنا اللهم الحرام حيث كان وأين كان وعند من كان، وحل بيننا وبين أهله، واقبض عنا أيديهم، واصرف عنا وجوههم وقلوبهم، حتى لا نتقلب إلا فيما يرضيك، ولا نستعين بنعمتك إلا فيما تحبه وترضاه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمنت بالله، صدق الله.